السلام عليكم البنات، انا نتمنى تكون كاع لاباس عليكم. ومن اليوم راني درت شوية تحويسه هايلة وشابه، وجات بعيدة ماشي قصيرة ولا غير تحويسه بعيدة وشابه. ما تنسانيش في ال j'aime، partager في ال chaîne فضلكم، فرحت اختكم. voilà راني نمشي في الطريق، راني نحوس، راني نشم شوية الهواء، راني فرحانة، بدلت شوية الجو. voilà راني مع الرملة هذه. وين راني انايا دروك؟ وين راني؟ قولي وين راني، فهموني، قولي وين راني دروك. راني البلاد بعيد. voilà واش ندير دروك؟ تشوفوا الحوايج، تبعوا الفيديو معايا، ديروا تحويسه معايا، التحويسه بصحتكم بصحتكم. voilà واش الجور، واش كاين واش ما كاينش. انا درت شوية تحويسه ودرت شوية، شمت شوية الهواء، ودرت دوره باهيه والشابة. واحد يقعد يروح يدير شوية دور البلاد تاعو. واليوم راني نمشي وراني نحوس وراني فرحانة، والبنات راهي فرحانين. قول لي والله غير هذيك السنة، غير هذا، غير الخطر هذا اللي درت تحويسه اللي عجبوا البنات، تحويسه الشابة وهايله، والناس مليح والبلاد مليح. voilà راني نتبع في الطريق، راني نمشي ونصور، نقول خواتاتي وخوتي يتفرجوا معايا، يحوسوا معايا، بصحتكم. شتي واش شرو، واش باهيين، واش جاي يسخفوا يهبلوا. شتي جي يهبل. البنات راهي فرحانين، قال والله غير راني فرحانين كي يروحوا يحوسوا ويجي في البلاد بعيد، يجي يحوسوا ويدير تحويسه الشابة وهايله. قال غير يا ماما غير خاطر هذا اللي درت تحويسه هايلة والشابة. ان شاء الله يا ربي يهنينا ويهنيكم كاع الناس كاع المؤمنين، يكونوا يهني مرة والبلادنا والبلادنا نجي مهني. ولا كيفاه ندير؟ راني نمشي ونشوف، راني نمشي ونصور، نقول اخواتاتي وخوتي يحوس معايا، يشوف معايا. ما تحكينيش على هذا الجبل تاع الرمل اللي جاي يسخف وهبل خير ملابيل. شوف البنات كيفاه يجري وكيفاه يمشي وكيفاه يفرحوا. ولا انا ديتهم المناج يلعبوا. البنات راح يفرحوا، راح يفرحوا، ماشي الفرحة غير الصغيرة، جاو فرحه كبيرة. والخطره هذه غير درتهم تحويسه ودرتهم يعقبوا العطلة بالتحواس. واحد كان عنده البنات الصغار، كان عنده واحد كبير، ناس صغير، يحب يشم الهوا، يحب يحوس، يحب يشوف الدنيا. هذه هي الدنيا. واحد كي يروح يحوس يفرح، واحد كيف يروح يخرج يفرح. شنو هو اللي يكون واحد خارج لازم الجيب يكون معمر. كي يخرج واحد الباب يصرف دراهم، من الصح دراهم هذوك الغير جاب هذيك في المناج عندها الشيخ وشو الشيخ ولا. راني صورتهم، والله غير نصورهم لخواتاتي وخوتي. voilà كيفاه جاو، كيفاه لبسهم، دارهم تما في ال manège. اللي يحب يصور معاهم يصور معاهم، انا صورت غير هما. voilà كيفاه جا هايل. الخاطر انا ما خليت حتى بلاصة، البلاصة نقول نحوس ونشوف الدنيا. voilà البنات كيلعبوا في ال manège، كينتيو كيفرحوا، جاو فرحانين وجاو هاي زهانين. voilà كيفاه يدير، كيفاه يلعبوا. يلا غير نروح. قالت لي يا ماما ما نروحش، غير نقعد هنا. انا هنا جيت مرتاحة وجيت فرحانة وجيت نحيت على خاطري هنا. انا نحب نقعد هنا مع دراري ما نعرفوهمش، مع البلاد ما نعرفوهمش، والناس مليح والبلاد ما شاء الله، كي البلاد وكي الناس هايلين والشابين.